نهى، انت خريجه فنون جميله مش كده؟ مظبوط. اشمعنى الكاريكاتير هو اللي اخترتيه يعني؟ ما هو يقول لك وانا ما اخترتوش، واجي معايا صدفه الصراحه. وانا حبيت بقى الموضوع بعد كده عشان بتعامل مع الناس قوي. اوكي. وبتشوفي رد فعل الناس سريع. انا طبعا انت انبساط الناس، اي حد بيتبسط بالرسمه بتاعته اكيد ده بيديكي كده. بنبسط ان هو انبسط، يعني انا عملت حاجه بسطته اصلا، فبجد اوكي. مبسوطه.